كتاب النهاردة وهو كتاب قوة التركيز. فكرة بسيطة جدا بيتكلم في مجموعة من الاستراتيجيات بتساعدك على تحقيق أهدافك العلمية والعملية والشخصية وكمان المالية بثقة مطلقة. بيخليك تتحرك لقدام بشكل فظيع جدا. لما ترتب دماغك وترتب أفكارك هتلاقي إن كل حاجة في الدنيا ماشية بسهولة وسلاسة أنت مش متوقعها. أحيانا لما بنفهم الدنيا بتكون بسيطة جدا وسهلة، ولما ما بنكونش فاهمينها بنكون غرقانين في الدنيا ومش فاهمين وحاسين ان الدنيا صعبة قوي وتقيلة علينا، وليه بيحصل لي كل ده؟ بمنتهى البساطة هو احنا بنركز على ايه؟ هنا احنا هناخد فكرة قوة التركيز. المؤلف هو جاك كانفيلد بالتعاون مع فيكتور هانسن ولاسن هيل. نبتدي نخش في الكتاب وناخد اول استراتيجية هو عاملها. الاستراتيجية الاولى بتقول عاداتك ترسم شكلا لمستقبلك. وهنا بيقول لنا إن سلوكنا هو مجموعة من العادات اللي برمجنا عليها نفسنا من فترة كبيرة من الزمن. لتغيير أي عادة سيئة أو أنا مش حاببها فيا بنشوف إن القرار سهل بس التنفيذ حقيقي مرعب، لكن ابدأ فورا. أول حاجة هنعملها هنكتب قائمة العادات اللي إحنا عايزين نتخلص منها، وبنحط كمان أسباب لتغييرها. أنا عايز أغير العادة دي ليه؟ إيه اللي مش عاجبني في العادة دي؟ إيه الأضرار بتاعتها؟ ايه الحاجات اللي ممكن تقف قدامي او تقف في مستقبلي عشان انا بعمل العادة دي؟ اكتب القائمة دي وراجعها كويس جدا. كمان في ملخص كتاب قوة العادات هيساعدنا كتير ان احنا نفهم يعني ايه عادة. الاستراتيجية التانية ليست مسألة براعة بل مسألة تركيز. فكرة الاستراتيجية التانية هنا ان انا ازاي اركز كل حواسي وكل ما املك من قوة في ان انا اركز على اللي انا عايزه. ركز على مواهبك الذاتية. بيقول لي هنا حين تركز مواهبك الاستراتيجية على أعمال استراتيجية سوف يحدث الفرق الذي كنت تنتظر. اللي انت مستنيه طول حياتك لما تركز عليه هتقدر تحققه. مفيش حاجة جت في دماغك غير وانت قادر ان انت تحققها. ربنا ما بيحطش جواك فكرة او حاجة بتحبها غير لما تكون انت قادر توصل لها. هنا كمان بيقول لي ما تركزش على الحاجات التافهة او الصغيرة، وخلي الأعمال البسيطة دي لناس تانية مش انت، مش ليك يعني. استعن بمساعد شخصي لك يساندك في أعمالك ويقوم بدورك لو انت مش موجود. شوف المهام اللي بتتعرض عليك كمان وقيمها. ممكن تفوضها لحد، ممكن تأجلها أو ممكن تنفذها على الفور. الاستراتيجية الثالثة بتقول لنا هل ترى الصورة كاملة؟ قسم نظام تركيزك في مهام الحياة ل7 فئات وابدأ بالعمل عليهم فورا. وهنا هنتكلم شوية عن جوانب الحياة. هنتكلم على الجانب المادي، الجانب العملي، وقت المتعة أو الجانب الترفيهي، كمان الجانب الصحي وجانب العلاقات الاجتماعية وجانب التطوير أو الإسهامات اللي أنا بعملها في حياتي. وكمان هناخد الجانب الشخصي والنفسي والتعليمي كمان. أركز وأحط خطة لكل جانب من جوانب حياتي. أشوف إيه اللي أنا عايز أوصله وإيه اللي أنا عايز أبطله. ومن خلال إن أنا ببتدي أعرف جوانب حياتي ببتدي أركز على جوانب حياتي، ببتدي أشوف التطور اللي بيحصل بنسبة كام. وهنا ممكن نعمل حاجة في الكوتشنج اسمها عجلة الحياة. عجلة الحياة بتوضح لي إيه المناطق اللي أنا ضعيف فيها وأقدر أطورها إزاي. ومن خلال إن أنا بطور المناطق الضعيفة عندي بيبقى كل الحياة متوازنة. لما أكون متوازن في ال7 جوانب عندي هلاقي إن الحياة سهلة وبسيطة جدا، وهو ده المطلوب إن احنا نتوازن في الحياة إزاي. الاستراتيجية الرابعة تحقيق أفضل توازن، نفس اللي كنا بنتكلم عليه في الاستراتيجية السابقة، وبنقول إن إحنا عايزين نوصل للتوازن. هنا بيقول لي أقدر أوصل للتوازن إزاي بعد ما ظبطت جوانب حياتي. أستخدم نظام البي أليرت لإعادة بناء توازن فعال بحياتي. كمان إن أنا أخطط باستخدام المخطط اللي هو بلو برينت، ويعني التركيز على وضع خطتك الاستراتيجية اليوم وتحديد الأولويات ومراجعتها صباحا كل يوم. المخطط ده كمان ممكن أعمله قبل ما أنام، أبقى عارف إن أنا هصحى أعمل كذا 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 كذا. وده هيفرق كتير معايا في حياتي إن أنا أبقى مرتب يومي من قبل ما يبتدي. ده هيساعد عقلك اللاواعي إن هو يديك فرصة أكبر إن أنت تعمل الحاجات اللي كان نفسك تعملها. 2. العمل أو الأكشن بتاعي. وهنا يعني التركيز على أهم الأنشطة اللي هتقدمني لقدام. أي حاجة هترجعني لورا أنا مش هعملها، وكمان عشان أقدر أحقق الأهداف الرئيسية اللي أنا عايزها. ثالث حاجة وهي التعلم أو الليرنينج، ويعني التركيز على توسيع المدارك وزيادة المعرفة.
عن طريق القراءة أو الدورات، أو إن أنا حتى أسمع ملخصات كتب على اليوتيوب وتسمعني طبعا، أو إن أنا أستفاد من أي معلومات جاية لي. أحاول إزاي إن أنا أوسع مدارك دماغي وعقلي. رابع حاجة وهي التمرين أو الإكسرسايز، وهي التركيز على إعادة شحن الطاقة المهدرة ولو حتى لمدة 30 دقيقة في اليوم. وهنا التمرين معناه إن أنا أمارس رياضة بمنتهى البساطة، ممكن أمشي، ممكن أجري، ممكن أروح الجيم. ده هيفرق معايا جدا نفسيا وصحيا. رقم 5 الاسترخاء أو الريلاكسنج، وهنا بركز على التخلص من التوتر والضغوط والقلق والبدء بالاستمتاع بحياتي. رقم 6 هنا وهو التفكير thinking، يعني التركيز على تخصيص وقت معين في اليوم لأن أنا أعمل تأمل أو أعمل تخيل أو حتى تفكر في الأمور اللي أنا بمر بيها في حياتي. أدي مساحة لعقلي إن أنا أستخدمه، أطلق لعقلي العنان، أسيب عقلي يفكر، يتأمل، يتخيل أو حتى يبتكر. وبكده نكون خلصنا الاستراتيجية الرابعة. الاستراتيجية الخامسة بتقولي كون علاقات، فإيد واحدة ما تسقفش. لما بنكون علاقات بننضج فكريا وبنبتدي نتعامل أو نسهل العمل عندنا من خلال التعاون والتكامل مع الناس. وهنا بنقول نحن بدل ما أقول أنا، أقول إحنا بدل ما أقول أنا. وفي المرحلة دي بقوم بمراجعة مميزاتي وعيوبي في العلاقات مع الناس ووضعها على محك التغيير فورا. أشوف تعاملاتي مع الناس إيه العيوب فيها وإيه الميزات فيها، وأحاول أغير اللي أنا مش راضي عنه. كمان هنا بيقولي إن إحنا ممكن نعمل جدول لمتابعة علاقاتك معاه. حط أهداف للعلاقات دي وقيم الأداء وشوف إيه اللي هيحصل في علاقاتك. هل بتتطور؟ هل في ناس بتختفي؟ هل في ناس بتتضاف؟ وهو ده المطلوب من تطوير العلاقات، إن أنا استفاد قدر الإفادة من الناس اللي أنا أعرفها في حياتي. الاستراتيجية السادسة بتقولي عامل الثقة. من أهم الحاجات اللي موجودة في الدنيا إن معرفة الذات هي الأساس اللي بتبني عليه ثقتك بنفسك. جهلك بنفسك يعني العكس. طول ما أنت مش عارف نفسك كويس، طول ما أنت ما عندكش ثقة في نفسك. اجعل معرفة المزيد عن نفسك عادة من عاداتك. إزاي بتفكر، إزاي بتخطط، إزاي بتنفذ، وهكذا. اكتب كمان قائمة بالمخاوف اللي أنت بتخاف منها أو بتخلي نفسك إن أنت ما عندكش ثقة بنفسك، وكمان حط استراتيجية إن أنت تهزمها. مثال على المخاوف دي، مثلا أنا أخاف من المرض، هروح أتعلم شوية عن العادات الصحية الجيدة واهتم بالتغذية واهتم بالتمرين واهتم بالاسترخاء. هلاقي نفسي جانب الصحة عالي، فبالتالي ثقتي في نفسي هتزيد. مش هيبقى عندي مخاوف من المرض. مثلا مخاوف زي فقد العمل، اعمل على تقويم نفسك لتصبح ذات قيمة. لا يمكن ان حد يتخلى عنك في العمل ده. خليك نجم كده في المكان اللي انت فيه. ما ينفعش ان انت تمشي كده بمنتهى السهولة. وليكن الموت. طبعا الموت كلنا عارفين ان كل نفس ذائقة الموت. عشان كده لما تمشي وتسيب الدنيا، اعمل ان انت يبقى ليك اثر بعد ما تمشي عشان تخلد ذكراك. ناس كتير ماتت وما سابتش حاجة، ناس كتير ماتت وسابت كل حاجة، سابت علم. وهنا الاثر مش ممكن يكون ان هو فلوس بس، الاثر سمعة، الاثر علم، اثر حاجات كتير بتأثر فيه. ممكن كمان اخاف من المخاطرة، ففكر على ورق كده وخطط للأمان والتمس النصيحة وتحلى بالشجاعة إن أنت تقدم على المخاطرة دي. آخر حاجة هناخدها في المخاوف وهو الخوف ذات نفسه. فهنا بيقول لنا إن أنا أقتحم الخوف وأصارعه كده وأتخانق معاه، وتقبل فكرة إن الصراع جزء من الحياة. بمنتهى البساطة هو الخوف حاجة وهمية في دماغنا إحنا بس. أقدر أتغلب عليه بإن أنا أفكر إزاي إن أنا أصارع الخوف ده جوايا. أفهم إن الفكرة هي جوايا أنا بس، لأن في ناس كتير تانية بتعمل ده. وليكن أنا بخاف من المية، بس في ناس كتير بتعوم وبتغطس وبتعمل كل حاجة. فأنا واجه خوفي بإن أنا أروح أتعلم السباحة مثلا. وبكده يكون خلصنا الاستراتيجية السادسة. الاستراتيجية السابعة هي اسأل عما تريد. اسأل للحصول على المعلومات، اسأل لإنجاح مشروعك، اسأل باستمرار، اسأل على كل شيء لا تعلمه، اسأل على كل حاجة أنت مش عارف، اسأل على أدائك، اسأل لإنجاح علاقاتك، اسأل. اتعود ان انت تسأل وما تتكسفش. السؤال في حد نفسه هو فيه نص الإجابة، لأن من خلال السؤال ده بيبان لك ايه اللي انت محتاجه فعلا. وأهم حاجة ان انت تاخد الإجابة بصدق وتحاول تطور من ان انت بتسأل عنه. حاجة اللي ما تعرفهاش عرفها، وحاول ان انت تعدلها وتطورها على مقاس دماغك. الاستراتيجية الثامنة كن مثابرا. لا شيء يحل محل الإصرار والمثابرة. دائرة المثابرة تتكون من أخذ خيارات أفضل، اكتساب عادات أفضل، لبناء شخصية أفضل، لتكون أكثر وأفضل قيمة، لإتاحة فرص أكثر،
وأفضل، للعطاء وإضافة الجديد، لتحقيق عوائد أكبر وأفضل. وبكده يكون خلصنا الاستراتيجية التاسعة: كن حاسما. بيقول لنا هنا: لا شيء يقتل عملا جميلا أكثر من التأجيل. أنت تؤجل للأسباب الآتية: أصابك الملل، أصبحت غارقا في العمل، اهتزت ثقتك بنفسك، من السهل تشتيت انتباهك، أنت مجبر أو كاره ما تفعله، أنت لا تستمتع بما تفعله، أنت لا تعرف كيف تفعل، أنت خائف من الفشل. أسلوب حسم العمل في الخطوات التالية. إيه هو التحدي اللي أنا بواجهه الآن؟ حدد بوضوح ودقة التحدي اللي أنت بتواجهه. واجه المسألة بكل شجاعة، ولازم تخترق هنا حاجز الخوف. النتيجة اللي حقيقي أنا عايزها. حدد بوضوح الإنجاز اللي أنت عايزه. اوصف الشعور عند انتهاء أي مسألة. هتشعر إيه لو حققت اللي أنت بتفكر فيه ده؟ هتحس بإيه؟ كمان أعرف المعلومات اللي أنت محتاجها عشان تساندك في الأداء. وكمان لازم تعرف الخطوة القادمة، إمتى هتبدأ وإمتى هتنتهي. بعد كل ده ممكن تعمل تقييم ومراجعة لكل الأداء اللي أنت عملته، ولازم تكون التقييم والمراجعة دي دورية بشكل مستمر. الاستراتيجية العاشرة والأخيرة: حدد رسالتك في الحياة. ابدأ فورا بصياغة رسالة حياتك عن طريق الخطوات الآتية. أنت عايز تكون إيه؟ يعني هنا اسأل نفسك: ذاتك الحقيقية عايزة تكون إيه؟ لماذا تريد أن تفعل؟ إيه الإسهامات اللي أنت هتعملها لما تحققها؟ هل ده هيكون كافي؟ ما القيم والمبادئ التي تحكم حياتك؟ إيه القواعد اللي أنت بتستخدمها لقيادة نفسك؟ إيه هي نقط الضعف عندك ونقط القوة وتركيزك وتأثيرك؟ كل حاجة ممكن تغيرها للأفضل. الحقيقة إن أنا عشان أعرف رسالتي في الحياة وأعرف القيم بتاعتي وإيه هي القيم الحاكمة وإيه هي القيم الجوهرية اللي أنا بمشي بيها في الدنيا، لو عايز تعرف كل ده ممكن تكتب لي في الكومنت، وأنا بإذن الله هقدر أساعدك. هعرفك على القيم الحالية، هعرفك على القيم الحاكمة ليك، وهعرفك على القيم الجوهرية والقيم أو المبادئ اللي أنت بتمشي بيها في الحياة، من خلال اختبارات بنعملها في جلسات الكوتشنج، ومن خلالها بتتعرف شوية بشوية على نفسك. لو عايز تعرف أكتر عن نفسك اكتب لي في الكومنت وأنا هرد عليك، أو نقعد مع بعض في جلسة ونعمل ده. الحقيقة الكتاب لخص استراتيجيات رائعة جدا في الحياة، وإن إحنا إزاي ندير حياتنا أو نقود حياتنا للأفضل. أشوفك على خير في كتاب تاني.